الشوق طار والقلب سما، لا لا تنقضي أنت. مساء الخير متابعين، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم جيناكم فيديو طلب من متابعيني، رادت من عندي تمن ماش، وراح انفذ الطلب مالتها، وتعالوا كملوا وياي الفيديو حبايبي. وصيام مقبول ان شاء الله واجر ثابت ان شاء الله. واليوم 14، خلصنا ان شاء الله رمضان بالخير والسلامة. وهذا التمن عندي اسمه العربة، وهذا الماش غسلته وخليت مي عليه ودا يسلك ربع ساعة، واخلي التمن عليه. وهذا التمن خليته، سويت بزل اليوم، تمن بزل، وخلي خاشوقة وشوية ملح. استوى عندي الماش وخليت التمن هسه فوقه، فوق الماش، راح يستوون اثنيناتهم تقريبا 10 دقايق وانزله. شفته شوية فاي، خليه شوية بعد ملح وأبزله بالمصفي. وهنا وخليت الجدر ده يحمى، راح اخليه الدهن، دهن الجنة، ما اخليه زيت، تصير بيه نكهة طيبة. وهنا راح اخليه تقريبا 10 دقايق وانزله. وهسه اتجهت الى المحلى، عندي 4 خواشق من الحليب وخاشوقتين ونص من النشا او محلبي ولون بالفراولة، وهذا شكله النهائي. وسلامكم العافية.